واش كيسحب لكم انا غير وراق وقلب بنين؟ لا حبيبي، انا جافيل ديال الكبده، انا la crème والزبده. وجدوا راسكم باش نبدا. اولا عندي واحد السلاح سري سميتو السينارين. هاد المادة كتدخل الكبده، كتقول للسموم يلا خرجوا عيل برا سيروا، وكتفيق العصاره الصفراويه باش تهضم لكم الدهون ديال الطاجين. وانا اللي كنجدد الخلايا اللي قتلتوها بالماكله ديال الزنقه. شكون كيفك لكم القبض نهار كتوحلوا؟ ياك انا. والالياف ديالي كتدخل للمصارن وكتسرح الطريق. اما القلب والشرايين كنفاجئها عليهم. الكوليسترول الخايب كنشدو من ودنيه وكنعيط على الكوليسترول النافع ي remplacer. اما البوتاسيوم اللي فيا راه كيهبط tension، والالياف كتخلي السكر يدخل بشويه. وإلا بغيتي تولي بحالي قوقه، سمعي مزيان هذيك البرقوقه. الماء فاش كتسلقوني احتفظوا به، راه نعمه بحالو بحال الدار. بغيت نقول باللي داك الماء راه toner طبيعي، كيسد المسام وكينشف الحبوب، وشبعان فيتامين سي ومضادات الاكسدة اللي كيحاربوا التجاعيد والشيخوخه. اما العيالات اللي باغيين يحافظوا على الرشاقه وكيقلبوا على الزين و la taille، انا هي ال coach ديالكم. فيا السعرات قليله، كنشبعكم دغيا وكنعاونكم ديروا vidange ديال البون. عرفتكم كتعكزوا على التنقية ديالي وعلى الشوك والكحوليه، ولكن اللي بغى العسل ضروري يصبر على قريص النحل. تهلاو.